السلام عليكم، شلونكم، شخباركم؟ وياكم مهدي من قناة اوغا، واليوم راح اقتل ابو صابر بالسلاح الجديد. ولا تنسون تحطون لايك على الفيديو وتشتركون بالقناة. اريد اشوف السلاح يوصل مسافات بعيدة لو لا. من كم ضربة يقتل الحيوان؟ ضربة واحدة. زين بي طلعت خوش اصوب. لقيت ابو صابر راح اقتله. واخيرا راح اقتل ابو صابر. كلمتك الاخيرة يا ابو صابر. 1 2 3. تعال لك، تعال تعال تعال، هاي خذها، تعال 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 تعال، خذ هاي، خذ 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 بي. مات الحمار، مات واصل حمار. معقول الرمح يعبر من الماي؟ ما متأكد، بس خليه اجرب. وانا ايش خسران؟ حاله حال السهم هم يعبر. ويو. معقول الرمح يشتعل؟ يا يشتعل. وبنهاية المقطع اكيد راح افجر العالم.